صباح الخير، أهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد على قناتي. اليوم فايقة حاسة بنشاط كتير وقررت أني أعزل المطبخ، وبعرف أنه رح يكون يومي مليان طبخ وتعزيل، فقلت ليش ما باخدكن معي بتفاصيل هذا اليوم من أوله لآخره. اليوم إجازة، أنا فقت كتير بكير وشربت قهوتي قبل زوجي، فلما فاق قلت لحالي ليش ما بدلله بعمله شي أكلة حلو جنب القهوة. فقررت اني ساوي ماك كيك. هاي الوصفة بتجهز دقيقتين حرفيا، كتير سريعة. في عندي ربع كوب طحين، ضفت لهم ملعقتين كاكاو خام من دون سكر، وملعقة أو نص سكر، وربع ملعقة صغيرة بيكنج باودر. خلطتهم سوا كتير منيح لحتى يمتزجوا، وضفت لهم ربع كوب حليب، وملعقتين صغار زيت نباتي، زيت ذرة أو زيت دوار الشمس. خلطتهم سوا. كتير مهم انه نخلطهم كتير منيح، لان احنا عم نستخدم الماك فممكن انه يعلق على الزوايا طحين. هلأ ضفت ملعقتين كبار نوتيلا، فينا نستخدم اي نوع شوكولا، حتى ممكن تستخدموا شوكولات تشيبس او اي نوع شوكولا انتو بتحبوه، ممكن تبرشوه برش. استخدمت هلأ الشوكة لحتى احرك مشان اتأكد انه ما في طحين وكاكاو معلق على الزوايا، وحطيتها بالميكروويف لمدة 70 ثانية. يعني تخيلوا بدقيقتين بيكون عنا كيكة، وكيكة كتير طيبة على فكرة، بنصحكم تجربوها، كتير ظريفة مع القهوة. مثل ما شايفين نزعت له الكيكة لزوجي، مش هنصورها ولا عم صب له قهوة. وبعد ما خلصنا شربنا القهوة رايحين لحتى نجيب كم غرض. طبعا مو انا اللي عم سوق، لهيك عم صور، زوجي هو اللي عم يسوق. هلأ بدي روح جيب لبنتي شوية أغراض. رح روح على ماركت اسمه DM، أكيد اللي بألمانيا بيعرفوه. أنا بحسه هذا الماركت هو ماركت السيدات، يعني بقلبه كل شي بيخص الأطفال، وبقلبه الميك اب وكريمات. مستحيل يمرق أسبوع بلا ما أروح مرة عليه. هلأ جبت لها حليب، وشوفوا هون قسم الأطفال قديش حلو. التياب اللي موجودة فيه نوعية كتير منيحة بس غالية. هلأ رح جيب كمان حمرتي المفضلة. أنا ما كتير بحط مكياج بصراحة، وما كتير عندي خبرة فيهم، بس اختي دائما بتساعدني بهذا الموضوع. رح اترك لينك الانستغرام تبعها بصندوق الوصف اذا بتحبوا تتابعوها. وهلأ رح اشتري كمان شمعة، انا كتير بحب الشموع. اللي بيتابع فيديوهاتي بشوف دائما قديش بشعل شمع، وخاصة بالليل. شفتوا هون زينة الكريسماس او عيد الميلاد. وهلأ رح اخد شمعتي، اخترتها لون ازرق، وكمان جبت شمعة تانية وهي نيفيا، شمعة نيفيا، حتى ريحتها ريحة كريم النيفيا. رح فرجيكم اياها المسا بالليل لما اخلص كل شغلي. كتير متحمسة لحتى ترافقوني باقي يومي، لسه عندي كتير شغل بالبيت، لهيك رح حاول اني اخلص بسرعة مشان ارجع على البيت. بس ما قدرت مصور لكم هذا المج، كنت بدي اشتريه لان المج المفضل عندي انكسر، بس حسيته كتير غالي، حقه 9 يورو 95 سنت، لهيك ما اشتريته. فقلت انه ببقى بدور بمكان تاني على مجات، وباخدكن معي على مكان خاص للأدوات المنزلية. شوفوا هاد شو كيوت، مكتوب عليه نو دراما لاما. كتير في قصص حلوة هون. انتو كمان عندكن مج مفضل مثلي؟ انا دائما بلزق بمج واحد وما بقى بتركه لحتى ينكسر. هلأ هدول المجات ارخص من اللي شفتن بالاول، بس ما عجبني ولا واحد بصراحة. هلأ جبنا أغراضنا وراجعين على البيت، جاهزين لحملة التعزيل. يلا بنقول بسم الله. أول شي في عندي هون تحت المجلة في بقلبه سلة زبالة. هي سلة الزبالة معلقة بالمجلة من تحت، وأنا أبدا ما بحبها من وقت ما أخذنا البيت، وأنا حابة إني شيلها لحتى انكسرت. أنا ما بحبها لأنه ما بقدر نظف منيح حواليها لأنها ملزقة ببراغي، فقررت إني شيلها. كان على أساس أنه زوجي يعمل هذا الشي، بس بعدين قررت أني أنا أعمله لحتى أصور فيديو، وتركت بنوتتنا معه. أنا حابة أقول شغلي، كتير بشوف فيديوهات عالم بيقولوا أنه هنن بدهم يعزلوا يعملوا تنظيف عميق، بس بينظفوا بالأول وبعدين بيصوروا. أنا بصراحة كان فيني أعمل هذا الشي، بس أنا حبيت أن يكون واقعية، وبحب الفيديو تبعي يكون تحفيزي، ولحتى يكون تحفيزي لازم يكون حقيقي.
بالنهاية أنا لحالي بالغربة، يعني ما في عندي ماما جنبي تساعدني أو أختي مثلا، فغالبا لحتى أعزل بنطر يوم العطلة لحتى أخلي بنتنا مع زوجي، وبهالطريقة بقدر أشتغل أكتر. شفتوا ما أحلى كيف صار لما فكيتها للسلة صارت أنظف بكتير، ومن وراء ما نضف معي لأن أصلا هاد يمكن شي مثل الصمغ أو هيك. وبعد ما خلصت من تحت المجلة راح أعزل الخزن، شلت كل شي في عندي، قطارميز فوق قطارميز مونة، نزلت كل الأغراض اللي بقلبه ومسحته شوي، بس انصعقت وانصدمت قديش عندي كمية شاي ماني عم استخدمها، ففردتهم أعشاب يعني، ففردتهم كلياتهم وكبيت اللي ماني عم استخدمه في شي كتير قديم، وتركت اللي عم استخدمه أو اللي ممكن استخدمه، حطيتهم كلياتهم بكيس مونة وما حطيتهم بقطرميز لأن ما بدي ياهن ياخدوا مكان كتير كبير، وخاصة أني ما بستخدمهم كتير فما بدي ياهن يضلوا بوجهي، وهيك صار فيني أحطهم بالدرج من دون ما ياخدوا مساحة. وهلأ رح أرجع أكمل تعزير المطبخ. بعد ما نزلت كل القطارميز والعلب مسحتهم بمحارم مبللة، وتخلصت من القطارميز اللي بقلبهم شوي، يعني مثلا كان في عندي قطرميز كبير بقلبه شوية عدس، قطرميز كبير بقلبه شوية رز، كلياتهم لقيت لهم تصريفي، حطيتهم بقطارميز صغار كتير بدرج على جنب، وهيك صفيتهم كلياتهم، صفيت أول صف وبعدين التاني البوشار والبرغل كل شي فيه حبوب حطيته بالصف الفوق. بالصف التحت حطيت هون الزيوت، وكمان حطيت السكر، والعدس ما لقيت له محل فوق، العدس الأحمر لهيك حطيته تحت. شوفوا ما أحلى هاي العلب، ضل في عندي علبة واحدة فاضية، على الأغلب رح أحط بقلبها طحين، بس بالأول لازم أغسلها، كتير عمليات. وهيك خلصت أكتر خزن بيعذب لأنه عالي، فاضطريت أني ضل واقفة على السلم لبين ما خلصته. باقي الدروج كلهم واطيين ما في داعي استخدم السلم. شوفوا هالكركبة كلها، هاد درج أكلات بنتي، أكيد ماني خايفة أنه حدا يقول عني كركوبة لأنه كلياتنا عنا أماكن هيك لازمة اهتمام أكتر. بعدين أنا هلأ معتبرة هاي الصحوة هي صحوة الأم الجديدة، بعد ما تجيب البيبي وتخلص أول مرحلة صعبة بتصير بقى بتتعود وبصير في عندها روتين معين، فوقتها بتبلش ترتب القصص اللي صار لها زمان هاملتها. هلأ شلت كل أكلات بنتي مشان ننظف الدرج، بس حبيت فرجيكم هذا البسكوت من دون سكر، بحطهم كلياتهم بعلبة، طبعا هن لهم مدة معينة، بعد ما تنفتح العلبة بعتقد يومين مو أكتر من هيك. هلأ مسحت الدرج بمحارم مبللة وبعدين بمساحة، وصار نظيف وجاهز اني رجع عليه كل الأكلات. أنا غالبا بطبخلها لبنتي بالبيت، بس هاد ما بيمنع انه يضل موجود قطارميز أكل، لأن هدول القطرميزات كتير عمليات للسفر أو للمشاوير. إذا ما كنا بالبيت وجاعت بفتح لها قطرميز وبكون أخذت لها معي ملعقة. إذا بتحبوا صور لكم فيديو واشرح لكم أكتر عن شو الطعمية لبنتي، يا ريت تكتبولي بالتعليقات، لأني عملت لها برنامج، مرة طعمية لحمة يعني مرة بالأسبوع لحمة، ومرة دجاج، ومرة سمك، وباقي الأيام خضروات. أكيد في أيام ما بترضى تاكل فيهم، يعني ما بيعجبها الأكل، فما تتخيلوا أنه الموضوع كتير مثالي عندي، ما بحب هيك، يعني ما بحب أدعي أني أنا مثالية، في كتير أحيان بعمل أكل وما بتحبه وما بتاكل سيريلاك مثلا، بس هاد ما بيمنع أني أعمل جهدي. هي مثلا بتحب تاكل البطاطا الحلوة مع كل شيء، يعني مثلا إذا عملت لها سمك وحطيت لها معه بطاطا حلوة بتاكله، بس بنفس الوقت ما فيني كل يوم أعمل لها بطاطا حلوة. فيعني المهم بموضوع الأكل تبع البيبي أنه الأم ما تيأس بتضل تجرب. هلأ الدرج اللي تحت بقلبه كل شيء له علاقة بالكيك، يعني الكاكاو، النشا، الفانيلا، كل شيء له علاقة بتزيين الكيك مثل ما شايفين. هلأ أنا مطبخي شوي صغير، بس بالمقابل في كتير خزن، يعني بقلبه كتير دروج. بتمنى لو كان مطبخي أكبر من هيك، بس هون المطابخ بشكل عام بأوروبا كتير صغيرة، يعني حتى لو البيت كبير بتلاقوا المطبخ صغير، يمكن لأن ما بيهتموا كتير بموضوع الأكل، أو بيهتموا بس ما بيطبخوا مثلنا، يعني نحن كتير بنطبخ، ست البيت بتقضي وقت كتير طويل بالمطبخ، يعني بحس أنه المطبخ عنا ببلادنا العربية هو روح البيت،
أكيد كلنا عنا ذكريات لما نرجع من المدرسة أول شي نعمله أنه نفوت على المطبخ لعند الماما ونسألها شو عاملة أكل يا ماما، أو نشم ريحة الأكل وبوجنا على المطبخ. بحب هدول القصص تعيشون بنتي، يعني بحب أنه حافظ على هذا الموضوع أني أطبخ كل يوم، برغم أنه هذا الشي مو سهل أبدا هون، لأنه دائما بتحس الواحد مشغول وخاصة المرة العاملة. بس دائما بقول الله يقدرني على هذا الشي. إذا لاحظتوا حطيت الكراتين المفتوحة بقلب الكيس لحتى ما تهرهر. شوفوا هذا الأطرميس حاطة فيه البيكنج باودر والفانيلا والخميرة. أنا ما بحب أني أحط الكاكاو مثلا بأطرميز، لأن ما بحب أني أعجق الدنيا بالأطرميزات. خلص بس خلصت علبة الكاكاو وبكبها وانتهى الموضوع، ما في داعي أقعد إجلي الأطرميز لسه. شفتوا قديش في كركبة لسه على المطبخ كله، بدي حاول أني لاقي له محل. وهذا الدرج بقلبه الصوصات والمعكرونة والشعيرية، وبتلاقوا فيه كمان شغلات تانية مثل الفريكة والطحين. فرح حاول قد ما فيني أني أتخلص من الشغلات اللي ماني عم استخدمها أبدا أو القديمة. أكيد كلنا بنجيب دائما شغلات بننساها أو بتخلص مدتها أو ما بنستخدمها، بس أنا عم حاول آخر فترة قد ما بقدر أني أتخلص من هاي العادة وصير جيب على قدنا. بس يعني لما شغلي بشك مجرد شك أنه رح تضل أسبوع وأسبوعين ما ناكلها بأجلها. يعني عم حاول أني خطط مثلا أنا اليوم شو بدي أطبخ، أو بهذا الأسبوع شو هي الأكلات اللي ناوية أطبخها، وبجيب عدتها. هلأ هون كنست الدرج لأنه كان في كتير هراهير من الفريكة، كان كيس الفريكة مفتوح، وحطيت هون المعلبات والصوصات. طبعا هدول الصوصات مسكرين لسه مو مفتوحين، لهيك حطيتهم هون ومو بالبراد. وهدول الدرايات كانوا بدرج أكلات بنتي، عن جد ما بعرف شو كانوا عم يعملوا هنيك. وهلأ رح حط هدول الصوصات بقلب العلبة. حاولت اني خليهم يساعوا بس عندي كتير ما ساعوا، ضل في كم واحدة حطيتهم اخر شي فوقهم. وهيك ترتب عندي المطبخ. ورح اخدكن لمحة سريعة. شوفوا شو حاطة على الغاز، فول. بدي اسلق فول اليوم، لهيك نقعته قبل بوقت. هلأ الساعة صارت شي 3 تقريبا، وكنا كتير جوعانين، فقررت اني اعمل اكل كتير سريعة وهي بيتزا المقلاية. حلاوة هالعجينة انه ما بدها تخمير، يعني فورا بتجهز. كاسة طحين شبعتني انا وزوجي. ضفتلها نص ملعقة صغيرة بيكنج باودر. وهون لازم تخلطوا البيكنج باودر مع الطحين، بس انا نسيت اعمل هذا الشي، بس مو بشكلي ما اثرت على النتيجة الحمد لله. وضفت للكوب طحين نص كوب لبن زبادي، ورشة ملح، وملعقتين كبار زيت نباتي. وبس هي العجينة. هلأ بنعجنها كتير منيح. على فكرة فينا نستخدم هاي العجينة لأي نوع حشوة نحنا بنحبها. أنا جربتها بالزعتر طلعت كتير طيبة، عن جد خطيرة بالزعتر. هلأ رح أحط شوية طحين على سطح العمل وأقسمها 3 أجزاء. رح أخد جزء منها وأعملها على شكل دائرة. يعني تشكيل العجينة أخذ معي وقت 5 دقايق، وهلأ رح تاخد معي طبخة على الغاز 5 دقايق، يعني 10 دقايق بتكون جاهزة عنا بيتزا. تخيلوا ما أسرع هالوصفة. عم افردها على شكل دائرة واستخدم الشوبك. ما لازم العجينة تكون كتير سميكة لحتى تستوي، لأنه نحن بالنهاية عم نعملها على المقلاية مو بالفرن. وخاصة الأطراف، أنا ما بحب أنه الأطراف يكونوا سميكة، لهيك رح استخدم قطعة البيتزا لحتى أقص الأطراف. بهالوقت قبل ما تخلصوا على الأخير رقة، شغلوا الغاز على حرارة متوسطة لحتى تحمل مقلاية شوي. صحيح تذكرت شغلة كتير مهمة بالنسبة للعجينة. إذا لاحظتوا أنه العجينة مانا كتير قاسية، أو خلينا نقول مانا متماسكة مثل العجينة العادية اللي بالخميرة، هاي العجينة لازم تكون أطرى من عجينة الخميرة. هلأ رح أنقل العجينة على المقلاية اللي حرارتها متوسطة. رح أتركها على هاي الجهة لمدة دقيقة مو أكتر، بعدين اقلبها وابدأ حط الصوص. أنا استخدمت صوص جاهز لأنه كنت كتير جوعانة ومو جاي على بالي أقعد أشتغل بالصوص. بس طبعا أنتو فيكم تحطوا أي نوع صوص أنتو بتحبوه، أو الصوص البندورة العادي اللي بنعمله مع أوريغانو وبصل.
فيكم تحطوا عليها اي شيء. انا حطيت عليها كل شيء حرفيا، يعني كل شيء عندي بالبراد حطيته. حطيت بالاول الجبنه انا برشتها لاني ما بحب جيبها مبروشه. سبق وقلت بقناه الطبخ عندي انه الجبن المبروشه بيكون بقلبها نشا، لهيك ما بحب استخدمها. واستخدمت كمان بصل وفليفله وزيتون وشويه فطر وسلامي دجاج. في كتير انواع للسلامي، بس انا بجيب دائما سلامي دجاج او سلامي الديك الرومي. ضفت شوية موتزاريلا فريش وشوية بندورة كمان. كل شي عن جد حرفيا كل شي، بس طلعت بتشهي. هلأ رح اغطيها واتركها تقريبا 5 دقايق. الحرارة هون لازم تكون من منخفضة لمتوسطة لحتى ما تحترق عنا من تحت، وغطيناها لحتى تستوي العجينة من فوق بشكل كامل، وكمان لحتى تدوب الجبنة. كتير طيبة، يعني هاي العجينة كاسة طحين عملت لي 3 بيتزا. وهلأ عملت كاسة شاي. سلام، بتمنى تجربوها وتحبوها. هلأ صارت الساعة 5:30، من 5:30 ل8 ضليت مع بنتي هيك لحتى نامت. ولما نامت حان وقت الحلو. رح أعمل اليوم الوافل الخطير المنزلي. بحتاج ل 125 جرام زبدة طرية، يعني محطوطة برا البراد. 125 جرام تقريبا بيطلعوا 3 كوب. لهم نص كوب سكر، وبيضتين بدرجة حرارة الغرفة، وشوية فانيلا سائلة. فيكم تستخدموا سكر الفانيلا. رح أخفق هالمكونات سوا باستخدام الخفاقة الكهربائية. نخفقهم لحتى يمتزجوا، يعني ما لنا بحاجة انه يتضاعف حجمهم مثلا، بس مجرد يمتزجوا ويبطل فيهم تكتلات الزبدة. وهلأ رح ضيف المكون السائل الوحيد الباقي واللي هو الحليب. ضفت 3/4 كوب حليب. وهلأ رح ضيف المقادير الجافة. ضفت للطحين شوية ملح، يعني رشة صغيرة، وبيكنج باودر ملعقة صغيرة. وبعدين ضفت الطحين للمواد السائلة شوي بالتدريج، وخفقت على أخف عيار. بالنسبة للمقادير ما تخافوا، إذا حسيتوا أنه العجينة شوي قاسية أو يعني مو كتير طرية بتضيفولها شوية حليب. يعني كل طحين بيختلف عن التاني، فمثلا بجوز تستخدموا نفس المقادير اللي أنا استخدمتها وتطلع معكم كتير سائلة أو تطلع معكم كتير سميكة. لهيك اعتمدوا على النظر وشوفوا القوام. هلأ أنا دهنت جهاز الوافل بشوية زيت، وشوفوا كيف القوام لازم يطلع بهذا الشكل. فبرجع بقول انتوا اعتمدوا على النظر أكتر من على المقادير، وخاصة بالحليب. أنا حميت هذا الجهاز بالأول على أعلى عيار، بس قبل ما أحط العجينة فيه حطيته على عيار متوسط على رقم 3. في كتير ماركات لهي الآلة، بس أنا بنصحكم بهاي الماركة، عن جد ممتازة وما بتلزق أبدا العجينة بقلبها. في أنواع من الآلات العجينة بتلزق بقلبها، بس هاي عن جد ممتازة وسعرها كمان كويس. ما في وقت معين لأن كل جهاز بيختلف عن التاني. بنقدر أنه نفتحها بعد ما تمر دقيقة ونشوف، بس تصير لونها بني بتكون جهزت. شوفوا قديش ظريفة، والولاد كتير بيحبوها. أنا زينتها بشوية سكر بودرة. انتو فيكم تضيفوا عليها عسل أو النسلي، الحليب المكثف المحلى، أو حتى دبس التمر. ممكن تضيفوا فواكه، خاصة إذا للولاد يعني بصيروا بيتشجعوا هيك أنهم ياكلوا فواكه. أنا هيك يومي قرب يخلص. هلأ ضل أني لاقي شي فيلم أحضره أنا وزوجي، وهيك كافئ حالي بفنجان قهوة. بس قبل ضل شغلة وحدة أني فرجيكم إياها، وهي الشمعة اللي اشتريتها اليوم الصبح. غير الشمعة الزرقاء اشتريت هاي الشمعة النيفيا، عن جد ريحتها بتجنن. وإذا طبعا الببرونة هي أساسية بكل قعداتنا، حتى لو كانت بنتي نايمة. بقلب هاي الببرونة أعشاب. طبعا أنا سألت الدكتورة قبل ما أعطيها ياهن، وهي نصحتني فيهم لأن بنتي أبدا ما بتشرب مي، لهيك نصحتني بنوع معين من الأعشاب. بتمنى يكون عجبكم الفيديو. إذا حبيتوه اشتركوا بقناتي ودعموني بلايك، واستنوني بفيديوهات جديدة. باي باي.